شاكي ديري، شاكي ديري يا بنيتي؟ انا حسبني machine à laver اللي تغسل. حنا machine à laver تاعنا تديها من الدوش وهي راكا طاك راك طاك على جهة واحدة، des fois la prise وطردقها تتوصل للصالة نعاودو نرجعوها فاني. بنيتي غير هاك غير هاك حنط لي حنطك يا بنيتي، انا كي دايرة العمر كاع هاك. حركي يا العظمة حركي يا بنيتي، علاه كي علاه كي غابنا روحك، علاه يا سيدي، علاه قاعدة الشي عليك، علاه تقول داك ال tuyau تاع الماء من يجي على جهة يجي فيه la pression ولا غير هاك ياك ما يصيب كي يدير المخلوق ياك يتخبط ياك يرقص. كي غابنا روحك بنيتي، بنيتي هم مخلصينك ظنيت ما تراني ما خرجت لي في دير لي تخرجوا لي في الليل وتجوني هكا الشاشة. بنيتي خلعتيني يا بنيتي، انا قلت machine à laver منوضينها نوض نتفتف عليها بين حبسها سطح حابسة هذا معمرة حوايج ملاتة للفوق. تقولك غير انت كي دايرة رايك روحي توكي يا بنيتي، حنط لي حنطك يا بنيتي، عليها كي غابنا روحك ما تراني tuyau تاع الماء la pression ما داير.